سوداني صار blogger ويسوي دعايات. يعني okay، هو صح ما عنده شيء يسويه حاليا باعتباره تصريف اعمال، بس مو لدرجة تصير فاشونيستا. هاي اذا نعوفه بعد شهر يقوم يسوي unboxing. Guys، get ready with me. اليوم وصلتني هاي الوزاره، كانت مال كراد بس خيسوها الاطار. من رتبها؟ عافية الحلابسه. بس دقيقه، هذا كان اعلان مال شاي لو اعلان للسوداني والحلبوسي؟ أعرب رئيس مجلس الوزراء محمد الشياع السوداني عن رفضه لمحتوى الفيديو الافتراضي الذي ظهر فيه مع شاعر العرب الأكبر الراحل محمد مهدي الجواهري بشكل يتنافى مع ما يحمله من احترام وتقدير لقيمة الجواهر الأدبية والوطنية. ووجه السوداني هيئة الإعلام والاتصالات بإجراء تحقيق عاجل بشأن الجهات التي قامت بإنتاج أو ترويج أو نشر هذا الإعلان. وأكد السوداني أنه يحتفظ بحقه القانوني في مقاضاة الجهة التي عملت على إنتاج الفيديو المسيء للعراق. الظاهر ما دفعوا له فلوس الاعلان. هاي شركات الانتاج مشكلة بالعراق والله، ما يلتزمون، يوقعون وياك عقد وما يدفعون. والله العفو، هو مو بنفسه صور الاعلان، شلون كان ما يدري؟ مو هياتك قاعد تضحك دولتك للكاميرا وقاعد تشرب الشاي طاك يا جواهري. دقيقة، يعني هو انت من صورت الاعلان منو قالوا لك راح اصب لك الشاي؟ ربيع نادر؟ يعني منو؟ يعني okay، هسه السوداني طلع مضحوك عليه بالاعلان لو شنو؟ ما فهمت.